Je vais donner un autre exercice. Montrer que l'équation réduite de la droite AC est y est égal à 1 demi x plus 2. Sachant que A, les coordonnées de A c'est 0,2, les coordonnées de C c'est 4, 4, sont deux points dans un plan menu d'un repère orthogonal. هذه الجمله هذه dans un plan menu d'un repère orthogonal ماشي خطره ما تلقاوهاش راها كاينه. لان كنخدموا حنا في الثلاثه دائما dans un repère orthogonal توجور. واخا ما تلقاش في ليزيرسيس عرفوا بلي راه repère orthogonal. دونك غير واحد الملاحظه نقولها لكم جبيله. Lorsque je veux chercher l'équation d'une droite définie par deux points, c'est la différence de l'abscisse مع l'abscisse تكون différente de 0. كون تعطيكم 0 راه ما تقدروش ديتيرمينيو بيتي ام بديك الطريقه. دونك انا هضرت على ديك ليكواسيون ديال لا دروات ميسمون باراليل اكس دي زابسيس على اكس دي زوغوني. هادو مداخل الجبهه هذيك درناها كوم كا بارتيكولي دونك ما نوليلهاش. راه نهضروا دابا على لا دروات كيكوب l'axe des abscisses et l'axe des organes. يعني ديك لا ديفيرونس اللي كتزرو ما كايناش. دونك هنا كيما قلت لكم قبيله pour déterminer l'équation de la droite AC, la première des choses c'est soit y toujours soit y est égal à petit m x plus p l'équation de la droite AC. Donc y est égal à x plus p l'équation de la droite AC. Petit m, c'est la pente, autour de coefficient directeur. Au petit p, c'est l'ordonnée à l'origine. Donc, je vais d'abord calculer petit m, puis calculer p. Calculons, ou calculer petit m. Toujours pour calculer petit m, ندير لي كوردوني بالدرعيه ما نبقاش نشوف واحد البوان هنا واحد البوان هنايا ونبقى نتبع بعيني وديك المشيه ديال من البوان للبوان باش نمشي يقدر نقول مثلا لابسيس ونمشي لوردوني في جهه اخرى او العكس. دونك ملي يكونوا بوان دائما حتى قلت لكم حتى في ديال لي كوردوني ديال الفيكتور ا بي دائما بغينا نديرو نسعلو ا بي ا سي دوك ندير ا لي كوردوني ديال ا 0 2 وبالغين ماشي مشكل تكتبها بالدرب وندير سي 4 4 ها هي. دونك بوتي تير غادي دير ايتيغال هاي كلشي كوالتي. دونك الا بدينا ب 4 موان 2 لتحت ندير 4 موان 0. بديت ب 2 موان 4 لتحت ندير 0 موان 4 بحال بحال. دونك غادي نبدا 4 موان 2 ها هي. لتحت غادي نديرو 4 موان 0 ها هي ايتيغال شحال هي 4 موان 2 هي 2 4 moins 0 c'est 4 est égal, je vais diviser par ou simplifier par 2. Donc تعطينا 1 sur 2. كرم يعني المعطيات اللي عطاو في الاكزرسيس نقول عندي صحيح مزيان. دونك بوتي m est égal 1 demi. طيب كل شي واحد لقى موان 1 demi راه عنده شي خانه تما يعاود يراجع. الخادو راه عنده شي خانه تما يراجع. تعرفين الخادو غادي يكون بدا بليزارشيس الفوق ودا لي زون ديال التحت. يعني نعطيكم دائما من تلقاها الانفيرس عرف بلي راك داير الانفيرس لي زوردوني الفوق ولا لي زارسيس لتحت. لان كل واحد يبدا يحسب وين يلقى جوج ونقول لك وين جات يبقى يعاودها ويلقاها غير جوج. هو راه ما بداش لي زوردوني الفوق ولي زارسيس لتحت. دائما دخلوها في راسيكم دائما لي زوردوني في النيميراتور ولي زارسيس في الدينوميناتور. دونك puisque j'ai calculé petit m, alors y est égal, petit m c'est quoi? C'est 1 demi. 1 demi x plus p. Donc, je vais prendre l'un des points, soit A, soit C, pour déterminer petit p. بالنسبة لكم نتوما شكون اللي كيجيكم ساهل؟ A 0 2 ولا هي بحال بحال ولا C 4 4. أنا بالنسبة ليا ناخذ 0 2 حسن بعدا كيتإليمينا واحد من النمور. أنت غادي ناخذ C A غادي نقول A 0 2 appartient à C. Donc, je vais remplacer y à x à y. Donc, y شنو غتكون؟ هذا هو تعينك y هي تحتها هي 2 est égal 1 demi fois x. C'est quoi x? C'est 0. ها هو بعدا تهديد مع العدد. Plus p. Donc, 1 fois 0 تعطينا 0 plus p يعني p est égal 2 ها هي. شفتوها؟ Donc, AC, les coordonnées d'IRA, l'équation d'IRA est y est égale
ان دومي اكس بلس بلس لو. هذه هي. غير غادي نقول لكم واحد الملاحظه، انا في الحقيقه نقولها لكم قبل باش نقول لكم اودي الفيديو، واخا نقولها حتى دابا معليش. شوفوا الفيديو ملي تقراو ليكزيرسيس وقفوا الفيديو ما تكملوش، بصح غادي يكون سي ترو طار، معليش. الاكزيرسيس، هاد الاكزيرسيس غادي نعطيكم ولادي تخدموه لراسكم وتحاولوا تخدموه في ورقه ولا وتصيفطوه في الواتساب، اما لشي حدادي ولا هو غادي يعطيني نسحو. دونك راه عندكم وقت كافي في الدار وما فيها باس، وخا حتى شي حاجه ما فهمتوهاش ولا جبد داك لي زيكزومبل اللي كنا نديروهم وشوف فيهم، معليش لان هذه غير مراجعه ما راكش في امتحان، ما عرفتش على شي حاجه ولينا هذه كتسمى بحال اللي راك تراجع. دونك ها هو الاكزيرسيس، حاول باش ندير لكم حتى دوك الاسئله السابقه باش تذكروا حتى باش ما تنساوهمش. او اي جي ايت ان روبير اورتونومي soit A moins 2, 5, B 2 moins 3, C 0, 2. Des points. Faire le plan les menus à ce repère autonome. Première question, déterminer les coordonnées des vecteurs A, B, au C et au C plus A. C'est-à-dire les vecteurs. Deuxième question, calculer les distances A, B et BC. Troisième question, déterminer les coordonnées de K, je connais K, milieu de segment BC. Quatrième question, déterminer l'équation réduite de la droite AB. Cinquièmement, est-ce que le point E, 4-7, appartient à la droite AB? هذا الشيء كاع حتى لهنا هذا ديتيرميني ليكواسيون ديال لا دروات، هذا الشيء اللي درتكم في هذا الفيديو، ولكن هادو وهادو كلشي قلناهم باش ما تنساوهمش وتذكروا. غادي فيما ندير شي حاجه جديده نعطيكم تمرين اللي يجيو من دوك اللي قديم اللي نعطيكم امتحان جوي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والله يحفظكم وليداتي والله يرضى عليكم والله يبعد عليكم كل مكر ان شاء الله، ويبعدوا على المغرب ديالنا كاع وعلى كاع الكره الارضيه. الله يجعل ربي يجيب شي رزق من عنده. اللهم